السلام عليكم. يقال لا تحكم على الكتاب من صورة الغلاف. بالإنجليزي بقول لك don't judge the book by the cover، وهو مثل بيعبر على أنك ما تحكم على الأشياء من المظهر الخارجي، ليس فقط على الكتب ولكن قد يكون على الأشخاص. بس للأسف إحنا هلأ وصلنا لمجتمع أنه دائما يتم الحكم عليك من الشكل الخارجي. في عام 1982 الممثل الأمريكي داستن هوفمان قام بأداء فيلم يعرف باسم توتسي، وهذا الفيلم ترشح لكثير جوائز. كانت قصة الفيلم بتدور حول واحد شاب اللي هو داستن هوفمان بيكون بالفيلم عنده موهبة التمثيل، ولكن العميل تبعه الايجنت ما عم بقدر يلاقي له أي دور إنه يمثله. فقرر داستن هوفمان إنه لو غير هيئته وصار مرأة كيف راح يكون تقبله في الوسط الفني. وفعلا لما صار مرأة عمل تجربة أداء وفاز بهذا الدور، ودخل صار يمثل طول الفيلم على شكل مرأة. And just as proud to be a woman as she ever was. For I am not Emily Kimberly, the daughter of Dwayne and Alma Kimberly. No, I'm not. I'm Edward Kimberly, and strong enough to be the woman that was the best part of my manhood, the best part of myself. كانت العبرة من الفيلم بتورجيك إنه إيش لو إحنا انخلقنا من الجنس الآخر، كيف راح تكون؟ كيف راح تكون شخصيتك؟ كيف راح يكون إيمانك، معتقدك، فكرك، طريقتك، أسلوبك في الحياة؟ All sexes have asked themselves the question, what does it feel like to be, what would it feel like to be the opposite sex? أنا اليوم انخلقت كرجل وأنت انخلقتي كمرأة، إيش لو أنت كنتي رجل وأنا كنت مرأة؟ كيف راح يكون تفكيرك؟ كيف راح يكون نظرتك للأشياء؟ كيف راح تكون نظرتك لنفسك وللرجال؟ والعكس. وكانت الفكرة فلسفية جدا عشان يشوفوا كيف المرأة والرجل بيفكروا لما يكونوا بالجنس الآخر. But his question was different. If you were born a woman, how would you be different? فبالمقابل بيحكي لهم انه انا طلبت وقتها انه لما يعملوا لي الميك اب انه يكون شكلي كمرأة قابل للتصديق، فلما امشي بالشوارع بنيويورك وباي مدينة تانية لما يشوفوني ما يحكوا مين هذا المعتوه اللي لابس زي المرأة، خلص يعرفوا انه انا مرأة ماشية بالشارع. Unless I could walk down the streets of New York and not have dressed as a woman and not have people turn and say, who's that guy in drag, or turn for any reason that, who's that freak? Unless I could do that, I didn't want to make the film. I didn't want the audience to suspend their believability. فلما عملوا له الميك اب والتجربة اطلع على حاله بالمراية قال له تمام، قال له هلا بدك تعملني اكون امرأة جميلة، لانه هو برأيه انه انا لازم اكون امرأة جميلة، واذا بدي اكون بنت متوسطة او مش جميلة معناته انه ما بدي اكون بنت اطلاقا. فالمخرج برد على داستن هوفمان بقول له تشارلي، بقول له هذا افضل ما يمكن نعمله، انت هلا على اجمل هيئاتك كامرأة وما بنقدر نعمل غير هيك، يعني ما بنقدر نعمل معجزات. I was shocked that I wasn't more attractive, and I said, now you have me looking like a woman, now make me a beautiful woman, because I thought I should be beautiful. If I was going to be a woman, I would want to be as beautiful as possible. And they said to me, that's as good as it gets. هذا الرد عمل حالة وصدمة للممثل الأمريكي داستن هوفمان. روح على البيت وضله يبكي عند مرته قالت له أنا مش قادرة أعرف أنت ليه هالقد تأثرت. And I went home and started crying, talking to my wife, and I said, I have to make this picture. And she said, why? And I said, because I think I'm an interesting woman when I look at myself on screen. And I know that if I met myself at a party, I would never talk to that character because she doesn't fulfill physically the demands that we're brought up to think women have to have in order for us to ask them out. فراح رد هو بيحكي انه انا كتير ظلمت سيدات كان عندهم شخصيات رائعة لاني حكمت عليهم بناء على اشكالهم، وما طلعت معهم لانه لم اراهم جميلين بالمقياس اللي احنا هلا غسلوا لنا ادمغتنا في الاعلام وفي المجتمعات تبعتنا، انه لازم تكون مقياس الجمال هو مرتبط بكيف شكلها، لون شعرها، جسمها، تفاصيلها. وهذا المنطق اللي خلاه يحس بتأنيب الضمير وبصراع داخلي، انه هو حكم على سيدات كتير قبل ما يتزوج بناء على شكلهم مع انهم كانوا سيدات رائعات. وهو بيحكي بالمقابلة صار يدمع، فبيحكي انه انا كان تفكيري انه انا لازم اكون مرأة جميلة لاني انا شخصية مثيرة للاهتمام، فلازم قياسا اني انا اكون امرأة جميلة، وغير هيك غير مقبول. فبنهاية المقابلة بكي ومسك حاله وصار يضحك وبيحكي للمذيع بقول له that was not a comedy for me، يعني هاي ما كانت مزحة بالنسبة لي. She says, what are you saying?
And I said, there's too many interesting women I have not had the experience to know in this life because I have been brainwashed. And that was never a comedy for me. وصلنا لمرحلة احنا هلأ بحياتنا فعلا انه احنا نتعامل مع بعض بناء على الشكل، خصوصا لما يجي الموضوع للعلاقات، كيف بدنا نطلع مع بعض الشباب والبنات. كل واحد فينا بمر بهذا الصراع، لانه احنا اليوم يتم الحكم علينا بناء على اشكالنا، وما حدا بتطلع على ايش المبادئ تبعتنا وايش محتوانا وايش احنا بداخلنا. وتاكيدا على ذلك انه احنا لحد اليوم بننجذب للاشياء الجميله فعليا، سبحان الله هي طبيعه البني ادم، ان الله جميل يحب الجمال. فانت اليوم تطلع اول شيء على الشيء الجميل، تطلع على الوجه الحسن. قد يكون هذا الشخص او هاي البنت جميله من الخارج ولكن من الداخل ما بتسوى شيء على سبيل المثال، ولكن احنا بالنهايه بني ادمين وبننجذب للاشياء الجميله. وطبعا انا ما بدعي المثاليه لانه انا زي البني ادمين التانيين، وهي فطره البني ادم. هاي الحلقه مدخل لموضوع جدا حساس بالنسبه لنا كعرب وكجاليات عربيه، هو موضوع الاونلاين ديتنج ابلكيشنز، تندر، بامبل وغيره من البرامج اللي احنا هلا عم نستخدمها في ايامنا هاي. رح نتطرق لها في الحلقة القادمة إن شاء الله من 50 طائفة من العرب. ما تنسوا انكم تعملوا لايك وشير وسبسكرايب على قناة اليوتيوب، وتتركوا لي تعليقاتكم وآرائكم واقتراحاتكم في صندوق التعليقات، وبشوفكم إن شاء الله في الحلقة القادمة. إلى اللقاء. And it was at that moment that I had an epiphany. That was never a comedy for me.